السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتكم تيفا بيوتي للوصفات الطبيعيه. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفه رائعه ومجربه وناجحه 100% لعلاج السعال، سواء كان خفيف ولا شديد. هاد الوصفه هذه حصريا على قناه تيفا بيوتي ولاول مره على اليوتيوب. هديه من الاب ديالي ليكم، كنتمنى تجربوها لانها رائعه، ومن الاستعمال الاول عادي تبان لكم النتائج. اول حاجه، اللي كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد القناه. نبداو على بركه الله. كما كتلاحظوا اخواني اخواتي، فالمكون الاساسي عندنا هنا هو الفلفل الحار. نعم، عادي تستغربوا منه، ولكن راه جد رائع لهذا المرض. فالفلفل الحار كيحتوي على واحد الماده سميتها الكابيسيسين، وهو غنيه بالفيتامينات وبالخصوص الفيتامين سي والمعادن والنحاس والبوتاسيوم. وايضا الفلفل الحار كيحتوي على العديد من المضادات الاكسده. والمكون الثاني غادي نحتاجو كما كتلاحظوا الى الحامض. فالحامض هو جد ممتاز للسعال. والمكون الاخير غادي نحتاجو العسل. نمروا الى كيفيه تحضير الوصفه. اولا بالنسبه للفلفل الحار غادي تقوموا بالتجفيف ديالو، وغادي نطحنوه على هذا الشكل. غادي تحصلوا على بودره الفلفل الحار. ولما كانش متوفر يمكن لكم تاخذوه جاهز. فغادي نبداو، غادي تقبطوا حامضايه الحامض وغادي تسخنوها بين كفين اليد بهذه الطريقه هذه باش غادي نحصلوا على العصير بسرعه. كما كتلاحظوا انا ديجا عصرت الحامض، وغادي ناخذوا ملعقه صغيره من العسل. بهذا المقدار فقط، ملعقه صغيره من العسل. فالعسل اصدقائي كيتميز باحتوائه على مضادات، على مواد مضاده للجراثيم والبكتيريا والفطريات. وايضا فهو مطهر، كيعزز جهاز المناعه وكيحارب العدوى بهذه الطريقه. واضافه للحامض فهو ايضا كيساعد على تخفيف من حده الكحه، حيث كيحتوي على كميه كبيره من الفيتامينات. غادي نضيفو قليل، غير شويه بهذه الطريقه هذه، الفلفل الحار. غادي نخلطوا جميع المكونات بهذه الطريقه كما كتلاحظوا. وبعد ذلك غادي نمروا لطريقه الاستعمال الوصفه. فطريقه استعمال هذه الوصفه غادي تاخذوها خوتي خواتاتي جوج ديال المرات، مره في الصباح على الريق ومره قبل الخلود الى النوم. فهاد الوصفه هذه رائعه، غادي تسخن لكم الدات ديالكم وغادي تعرقوا وغادي تهدل لكم ديك السعله اللي كتكون حاده وتبراو ان شاء الله. وما تنساوش تدعيو مع الوالد هو اللي عطاها لكم. وهاد الوصفه هذه المقدار ديالها نسيت ما قلت لكمش، فهنا نصف حامضايه في ملعقه صغيره من العسل، في راس ديال المعلقه ديال الفلفل الحار. واخواني اخواتي اللي عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده على الجميع، وشجعونا بوضع لايك. واللي جربتوا الوصفه